اجيو معايا نكتشفوا هاد البلاصة اللي عاد عرفتها في مدينة اكادير، اللي عندهم مكون من اهم مسببات السعاده، وانا كنهضر على الكاكاو المكون الرئيسي ديال الشوكولاته. ولكن قبل، طاقي داك صاحبك اللي بغيتي يديك يفرحك هنا، وتبع ال page باش ما تزقل والو، راه كاين ما يدار في الصيف. نقدروا نقولوا ان اخيرا في مدينة اكادير بان café chocolaterie من العيار الثقيل. غير هي هاد البلاصة طلعوا ال niveau، جابوا حلويات جداد، والمفاجاه انهم كيديروا حتى الاطباق مالحة وكيصرعوها. ولكن بلاتي، فين نقدروا نلقاو؟ شنو هما الملاحظات اللي كانوا عندي؟ review اليوم من عند فينشي واللي جاو في سونابا، في هاد الزنقة اللي كتخرج الاوتيل زيفير. بلاصة كبيرة وفيها ديكورات راقية اللي كتفتح الشهيه. اما انا، هاد نافورات الشوكولات هما اللي جابوا لي الجوع. ولا طلعتوا الفوق تلقاو parc صغير ديال الالعاب فين يلعبوا وليداتكم. غتلقاو عندهم تشكيله سلطات بحال هادو اللي خدينا، avocat gambas مثلا 68 درهم، سلطات بنان وطازجين، ومزيان ملي دايرين sauce séparée لان الكنوه مثلا كان ناقصه assaisonnement. عندهم اختيارات عديدة في les cocktails والعصائر، التقديم والبنه حاضر، وما حلوين شي شوية ولكن ما معيقينش. ملاحظة عندي على ال surf bleu اللي المذاق الكوكو كان غالب.